اللهم يا بديع السماوات والأرض، ويا حي يا قيوم، ويا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، أسألك راحة نفسية عميقة تطفئ كل نار في داخلي، وتغسل كل تعب في روحي، وتبدل كل ضيق إلى سعة، وكل قلق إلى سكون، وكل حزن إلى طمأنينة لا تزول. اللهم إني أتاك بقلب مثقل، وروح متعبة، وفكر متشتت، ونفس أرهقها التفكير ولا انتظار.